نعاودكم كيفاش قتلوه وكيفاش استغلوه. باختصار، واحد البنت بوها سميتو ما عرفت واش حركات، بركات، خرقات، طرطات، شي حاجة بحال هكا. المهم دات entre guillemets boyfriend ديالها ومشاو للفيلا، سكروا، عربطوا، داروا ما عرفتش شنو داروا. البنت ناض شي واحد بغى يغتصبها، ناض هاد الدري، هذا الشاب بناني، ناض دافع عليها، ناض تحاماو فيه، قتلوه. بداو كيحشيو له الكوكايين في نيفو باش تا جات الشرطة ولا كذا يديروا له، يقلبوه، يلقاو عنده الكوكايين في النيف. داوه لاحوه في الطريق، البومبيه جات هزاتو للطبيب وداوه من الطبيب حرقوه في الغابه. محيت بين هذيك البنت وبين داك الاخرين وبين فلان وبين فلان، دايرين لنا واحد النادي كبير، دايرين فيه عصابة عصابه. تصوروا معايا رئيس بلديه غيمشي للجولف، يسلخوه صليخ بالعصا ويخليوه تم ويجيو في حالهم مثلا. هذا ماشي استغلال؟ ماشي طغيان على الامه؟ ماشي طغيان على الامه؟ هذا ماشي استغلال النفوذ؟ ماشي استغلال النفوذ هادشي هذا؟ هاد المسائل اللي كنقول لكم دابا تصب في مصلحة من؟ في لمصلحة من؟ تصوروا هاد التهامي بناني مني داوه من الطبيب، فين داوه؟ في الغابه، داروا البنوات وحشاوه في وسط البنوات وحرقوه ب l'essence. واش حنا عايشين في كولومبيا ولا عايشين في الهندوراس؟ ونشوفوا حنا بحال هاد الجرائم وبنادم ما يهضر ما يتكلم، وملي تهضر يقول لك اسكت، راه ما يجيو عندك حتى الفرنسا يقتلوك. اللي خطيرة جدا، خطيرة جدا، ماشي الكذوب، وراني عارف كنقول. هادشي تعدى الحدود. هذاك بناني اللي مات، هذيك العصابة، كل هاد المخدرات، باش نكونوا واقعين، كل هذه المخدرات ماشي المخدرات جوانات ولا طابة والكيف، نضرب معايا شي حاجة اكثر من الفوق. تشد شي حاجة اكثر من الفوق. نقول لكم حاجة، وجمعية خوتي كيمشيو لازرو والافران وكيديو الناس لتما، وكتجي من الغابة ديال ازرو السيكان عامرين بالقرقوبي، وكيطلعوهم من ازرو ومن خنيفره ومن ميشليفان وكذا وهادي، كيطلعوهم من تما وكيطلعوهم حتى للمحمديه، وكيديروا la distribution على toutes الفوندوره ولا البزنازه ولا كذا. ومريضنا ما عنده باس، مريضنا ما عنده باس. مالكم كيف تصوروا معايا واحد كيدخل يعني حازق، كيدخل بسطل وملاسه بهذا المعنى، حتى ولا هو الملك ديال المحمدية، هو الملك ديال باه، دخل غا بسطل وملاسه. منين جاتكم هاد الفلوس؟ منين جاتكم هاد الفلوس؟ منين جاتكم هاد الفلوس؟ وبهاد السيد هذا اللي باه كان غير ما عنده غير سطل وملاسه، دابا عنده علاقة مع ناس يدعون انهم من القصر وجالسين كيدوزوا صفقات بعضياتهم في العقار، بيع وشري. عمركم شتيو النخل ديال المحمدية كيتقطع باش يتبناو البالكويات؟ فينك يا مدينة الزهور؟ فينك يا مدينة الزهور؟ وسير دعيه، سير دعيه، سير قول له انا غادي ندعيك. مع من غتدعيه؟ من غير رب العالمين، من غير رب العالمين. دابا انا مواطن عادي غنمشي ندعي الوكيل العام، عند من غندعي الوكيل العام؟ شكون هاد الهيئة، هاد الجهة اللي غتشد من عندي، غتشد من عندي ال dossier بانني داعي وكيل العام؟ شكون هذا؟